والله هي ساعة à part باش نحكي على ضربة الجزاء. برافو عليك. اللي هي معناتها قوية برشا وحاسمة وفي وقت. وضباب والدنيا وما ترى شيء واحنا في هذاك ماتش السنغال. السنغال، نيجيريا. نيجيريا. هو يحكي على نيجيريا. نيجيريا، نيجيريا، الماتش هذاك تشوف ال calibre نتاع الملاعبية. في السنغال تتفرج تلعب ضد حيوت، باب ضيوف طوله متر 95، 2 متر، نتبادلوا عليه انا والجعيدي، مرة يطلع الجعيدي مرة نطلع انا. وليت نصلي الجعيدي، قال لي خويا بربي هذيك شوية معايا، عاون شوية. قلت له برا ديك. انت قال لك عاوني فيه شويه. نعاون، نتعاونوا نحن مع بعض، كيفاش؟ هذه مهم، راه تتكلموا في الماتش. بلاش، قال لك عاوني عليه شويه. جعيدي يطلع كل كرة يطلع معاه ياخذها جعيدي. عليه. اما جعيدي يسبقوا بالمنكب الفوق باش يضربوه، ما يخليوش يتركز عليه، باش ما يخليوش يطلع هو. من بعد خويا اقسم بالله، اقسم بالله، حيت كي حد لي دي béton armé. جيت باش نطلع معاه هنا، كي عمل لك يدي حل جوانحه، حل جوانحه، نزلت من تحت يدي ونطلع نضرب الكره بالراس. من بعد خلطت مخر نطلع نحط المنكب نتاعي في الرقبة نتاعو. قلت تلفت لي كاني معناتها ناموسه ضربته. كيف فين؟ فما برشا jeu psychologique، حاجة كبيرة برشا. ريان. قلت له خالد، كيفاش قلت له ريان؟ برس امك هاك في الكاميرا وزر له، قول له ريان. وين الميرا فيا؟ هاك في الكاميرا، هاي الكاميرا هاي. لا خلي ريان. بصراحة معناتها المقابلة نتاع نيجيريا معناتها كانت زادة مقابلة كبيرة. صحيح. بصراحة أنا ديما نحكي فيها وحكيتها حتى في ال direct معناتها في التلفزة و ما بين mi-temps mi-temps. والله العظيم يا جعفر معناتها يعني نحكي فيها تو معناتها الواحد يحس à distance. معناتها تو قداش عندي 11 سنة معناتها من اللي هزينا Coupe d'Afrique ومن اللي شوت البينالتي واحد، وقت اللي الواحد يتذكر سنة ساعة واحد اللحم والقشعر. تعيش ال moment. خاطر تعيش الفترة هذيك تعيشها، وانت تو معناتها مش تشوت مش من بين mi-temps mi-temps خاسر واحد بلاش. ودخلنا معناتها عندنا réunion technique، معناتها مش يقول لنا كيفاش تبدلوا التكتيك، كيفاش تلعبوا، كيفاش تلعبوا. انا ما حكيوش معايا جملة وما حكيتش معاهم وما شفتهمش. التكتيك تاع تونس. لا ما شفتهمش. دخلت direct ال vestiaire وين ندوشوا، جبت حاشاكم سيجار وقهوة فلتر. والله يا جعفر القهوة قتال، اقسم بالله كي نتذكرها القهوة نرد اللي شربتها لا غير سكر لا حتى شيء، ما نعرفش عليها شنو هي، فيها سكر ما فيهاش، ما نعرف حتى شيء. جيت قاعد هكا وحل وكل عروقات منحي المريول ملوحو ومن بعد هكاك عامله. انا سيجار فيه ناخذ جريدة. ما نزلناش جريدة، ما نجمش. قاعد ماني فاهم حتى شيء بصراحة. انا عملت هكا ونترشف القهوة و tellement ولات بنينه عندي. شو ولات بنينه القهوة ذيك. وهما كملوا ال réunion نتاعهم واحد، ومن بعد خرجت نلقاهم اللاعبين الكل حاضر باش تخرج واحد. جبت مريولي لبسته هزت روحي ومشيت. روجي لومير مسكين عمل قلت له شبيه هذا فرزتوا معلولة من الوقت. خليها ريا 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 ça va ça va. والحمد لله معناتها في الماتش هذاك عديت 120 دقيقة non-stop. اي ما شاء الله. والله اي ما شاء الله عليك. حتى فيها خذيت فيها احسن لاعب معناتها في المقابلة هذيك، معناتها عديت طرحه كبير برشا. خالد بدر مش نسالك في ال vestiaire بين الميتونات في الطرح هذا فما شكون الجوارات زاد ارتاح معاك؟ لا مش هم كي تعمل لك كان نبمبيو. عمل لي لا سيجارو معناتها ثم اللي تكيفوا من اللاعبيه. انا نعرف اسامي، قول لي فما شكون معاك. انا ما نحبش ما نذكرش اسامي واحد. يحكي على روحي. نحكي على روحي، انا راني نتكيف. برافو. نتكيف ولتوا نتكيف معناتها ما عندي حتى خلاص. ان شاء الله ربي يتوب علينا خالد. ان شاء الله امين يا رب العالمين. ان شاء الله. انا نحكي لك انا راني عندي من اللي عمري 14 سنة و 13 سنة نتكيف. ان شاء الله. اما اللي نتكيفهم نجريهم.